السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم من جديد. اليوم إن شاء الله غنشوفو هاد بطاقة التغذية لي كارت أليمونطاسيون أديكوباج اللي هما تعاوضو لو ترانسفورماتور القديم اللي كان على هاد الشاكلة، بحيث أنهم تيتيحو لينا شدة تيار أكثر وتياخدو مساحة أقل، وحتى بالنسبة للتكلفة تتكون أقل. الآلة أليمونطاسيون أديكوباج حلات لينا بزاف ديال المشاكل، يمكن لها تعطينا مجموعة ديال لي طونسيون في لا ديالها. إذا انت تاخد هي لا باس طونسيون اللي هو 220 أو 380 على حساب لاكارت إلكترونيك، و تتعطينا التري باس طونسيون اللي ما بين اللي تيكون 5 فولت 3 فولت 12 أو أكثر. فهي سهلة في التعامل بالنسبة لا ريباراسيون. كاين اللي غادي يشوف لاكارت إلكترونيك الآن غايقول لي ودير فيها بزاف ديال لي كومبوزو إلكترونيك، إذا هي صعيبة. هي ما صعيباش، ولكن تيخصنا حنا نقسموها لمجموعة مراحل، لأن كما تتشوفوا هاد لي كومبوزو كاملين إلكترونيك، كل مجموعة عندها واحد المرحلة، وكل مجموعة عندها السبب علاش تتكون في لاكارت إلكترونيك. وكاين تلقاو نفس لاكارت تعطي نفس لاليمونطاسيون، ولقاو ناقصين منها دي كومبوزو إلكترونيك، ومع ذلك هي تتكون تتعمل. وغنشوفوا الاسباب علاش يكونوا ناقصين هذوك لي كومبوزو، وعلاش من الاحسن يكونوا موجودين. عندنا دابا هاد لي دو كارت. اول حاجه الريباراتور تيخصو يشوف الحمايه ديالو الشخصيه اولا من الصعق الكهربائي. اذا اول حاجه باش نحمي راسي انا من الصعق الكهربائي تنستعمل واحد لو سيركوي خاص غير باش يمكن ليا نسيي بيه لي كارت الكترونيك. هاد لو سيركوي وهو انني تندير ديجونكتور ديفيرونسيال. اما ندير ديجونكتور ديفيرونسيال لي سامبول ديالو هو هذا. هاد لو سامبول تعني لو ديجونكتور ديفيرونسيال اللي هو تكون لا طونسيتي ديالو ما بين تكون غير 600 امبير مثلا، على حساب شدة التيار ما تكونش كبيره، باش يمكن يكون عندي القطع بسرعه الا كان عندي كور سيركوي 6 امبير لو كورب بي. وكان احسن لو كان لو كورب زد، حيت لو كورب بي تقول لك ودي لو وقع عندنا ان كور سيركوي ما بين 3 à 5 اي نومينال فوا ما بين 3 à 5 فوا اي نومينال، اي تيوقع عندنا كور سيركوي ما بين 3 حتى ل 5 في هذاك لا طونسيتي ديال هذاك لو ديجونكتور تيديكلونشي لو ديجونكتور. فهذا داخل في مجال الكهرباء تامين. اذا يمكننا نديرو ان ديجونكتور ويكون ديفيرونسيال لا سونسيبيليتي ديالو 30 ملي امبير و 10 ملي امبير كان احسن. علاش؟ حيت ملي تكون عندنا لا سونسيبيليتي ديالو 30 ملي امبير و 10 ملي امبير، معناه الوقت اللي تتكون على اتصال بالبطاقه تتحميك من لي شوك ديريكت يا انديريكت، اي من الصعقه المباشره والغير المباشره. اذا هادو تيخصنا يكونوا عندنا في لاتولي اللي غنخدموا به. اول حاجه اما يكون ديجونكتور ديفيرونسيال مجموع، ولا يكون انتريبتور ديفيرونسيال. هذا ديجونكتور ديفيرونسيال بلا ما نكملها راكم عارفين. وهذا تيقدم يكون عندنا انتريبتور ديفيرونسيال تنستعملو قبل منه ديجونكتور ديال مثلا 6 امبير، ونستعملو انتريبتور 30 ملي امبير
و10 ملي أمبير. هذا انتريبتور. هذا ديجونكتور. استعملنا الحماية ضد الضوء القصيرة كور سيركوي. هذه واحد. ثانيا حماية المستعمل ضد الصعقة الكهربائية المباشرة والغير المباشرة. إذا هادو حمايات ولا بد منهم. إذا غادي نشوفوهم. إذا كما قلنا خصنا نتوفو اما على ديجونكتور ديفيرونسيال اللي هو بحال هذا، يمكن تنجيبوه ديال كما قلنا يكون فيه 6 ولا 10 امبير وتكون 30 ملي لا سونسيبيليتي ديالو. فهذا ديجونكتور ديفيرونسيال. تيجمع الاثنين معا، تيجمع لو ديجونكتور تيجمع لانتيريبتور ديفيرونسيال. اولا يكون عندنا انتيريبتور بحال هذا ولكن تكون هنا 6 ولا 10 امبير. تكون هنا لامبيراج بالنسبه للانتيريبتور يكون هو كبر من لو ديجونكتور. لو ديجونكتور يكون فيه 6 ولا 10 امبير ويكون الانتيريبتور من تحت منه. اذا ولو ديجونكتور يكون فاز نوتر بحيث انني نقطع لي فيل لي دو فيل، ما نقطعش شاك كونديكتور، نقطع لي دو كونديكتور. اذا هذه هنا عندي لا بروتيكسيون كونتر لي كور سيركوي ولو سيرشارج على حساب لو سيرشارج على حساب لا طونسيتي نومينال اللي عندي هنا هو 6 ولا 4. هذا عندي انا فيه 16 انا غير باش تشوفوا تعرفوا. اذا هذا الانتيريبتور ديفيرونسيال. ومع ذلك تنجيو غادي نرسم لكم باش تفهموني مزيان. غندخل بلا طونسيون ديالي نوتر فاز ولا سورتي غنعطيها لونطري هنايا. غتدخل عندي هنا لا سورتي اللي غتخرج هنا غنديرها البريز الكتريك. بريز الكتريك اللي هو هذا غادي ندير ليه النوتر. لا فاز غنجيبو غندوزو على ان لامب. ان لامب 220 فولت 150 watts à 200 watts. Prise pour carte. Pour carte à réparer. إذا هنا اللامب 150 à 200 watts نعطيوها للبريز pour les cartes à réparer. إذا في البريز تنجي عندي البريز هو هذا، عندي لا كارت هي هذه، تنركب هنا وتنركب في هاد البريز باش نيسايي. إلا كان عندي كور سيركوي في لاكارت هاد لا لامب صاليم غتشعل، وإلا ما عنديش كور سيركوي لا لامب غتبقى نورمال غتبقى طافية، لأن ما غاديش نحتاج واحد لا طونسيتي كبيرة
اللي يمكن ليها دير لو فونكسيونمون ديال هاد لا لومب ديال 200 واط. مثلا هاد لو ترونسفو لو فونكسيونمون ديالو اذا اون شارج غادي يقد يمشي حتى ل 2.2. اذا افيد حيت لاننا تنسيو افيد ما غاديش يابسوربي هاد لا طونسيتي. اذا كما قلنا تنديو ان بروتيكسيون، تندخلو فيها البروتيكسيون كونتر لي كور سيركوي لي سيرشارج، تنزيدوها ان بروتيكسيون كونتر لي شوك ديريكت اي انديريكت باش نحميو ريباراتور اللي غادي يصاوب هاد لي كارت الكترونيك. الا لا قدر الله وقع ليه شي مشكل، وتنزيدو ان لومب اون سيري باش الا كان عندنا كور سيركوي هذيك لا لومب هي اللي تتشعل. كما تتشوفوا غنسيو هاد لو ترونسفو. اذا باش تعرفوا هاد الطريقه مفيده كونتر لي كور سيركوي، هاد لو ترونسفو لا لومب ديالو حنا غنسيوه. بسم الله. ها هي لا لومب اون روج كاينه. اذا حنا غنستعملو كور سيركوي باش نشوفوا لا لومب واش غتشعل. اذا كانت لاكارت فيها كور سيركوي اذا لا لومب كما تتشوف. الوقت اللي درنا لو ترونسفو هذا اللي اون ايطا دو مارش ها هو. اذا هذه هي لا سيكوريتي اللي خصها تدار الا كنا بغينا نسيو هاد الكارت الكترونيك في وقت ريباراسيون. اذا كما قلنا لا كارت تتبان لنا بان فيها العديد من لي كومبوزون.